الرحمن الرحيم. الحقيقة اليوم نحاول انه نعرف ظاهرة بالتليفون اللي هي الصوت المقابل ما يسمعك، يعني عندما تتصل بأي شخص ما راح يسمعك أو السمع يكون قليل جدا. طبعا احنا نعرف انه الجهاز، اي جهاز لاسلكي، التليفون يعتبر ايضا جهاز لاسلكي. جهاز اللاسلكي انه بسماعة، هاي السماعة، وبالحاكية اللي هنا بالاسفل، الحاكية. طبعا هاي السماعة الإشارة الكهرومغناطيسية تجي عن طريق الهواء، تمر إلى مراحل وبعدين تتحول إلى إشارة سمعية نسمعها عن طريق السماعة. الإشارة بالعكس طبعا في حالة الإرسال، هذا في حالة الإرسال إنه عندما نسمع السماعة. في حالة الإرسال طبعا راح يتحول الجهاز إلى إرسال من الحاكية، وبعدين هي إشارة سمعية اللي هي من أفواهنا، وبعدين تتجه إلى مراحل أخرى. المراحل الأخرى راح تتحول إلى، وبعدين عن طريق الهواء بعدين تروح لشبكة. بعض الأحيان إنه ما نسمع، المقابلك ما يسمع، أنت تسمع بس هو ما يسمع. هاي الظاهرة طبعا هي موجودة، إنه كل تليفون بثقب صغير. هذا الثقب هذا تلاحظون الثقب، هذا الثقب هو طريق الحاكية أو طريق الميكروفون اللي بالداخل. طبعا هاي بعض الأحيان تصير تكلسات نتيجة الكلام، الأتربة وغيرها، الرطوبة وغيرها. احنا هنا ايش راح نسوي؟ راح ننظف هذا. طبعا التنظيف مالته راح يكون بواسطة هذا دبوس صغير. دائما التكلس وين راح يصير؟ يصير على كفر التليفون من داخل الثقب، يعني التكلس داخل الثقب. فاحنا ايش راح نحاول؟ نحاول انه ننظفه بهذا الدبوس، بس بكل تأني، ما نضغط على الدبوس حيل. طبعا هنا راح يكون التكلس، يصير الضغط كلش بسيط الى ان ينفتح، وبعدين وين ما يوصل عندك الدبوس تتوقف، وبعدين بهالطريقة هاي بالصيغة هاي الى ان يتنظف الثقب او طريق ممر الحاكي. شلون راح نفحص التليفون مالنا؟ طبعا الفحص راح يكون بطريقتين: طريقة الاتصال إذا نريد نتصل، أو طريقة تسجيل الصوت. طبعا تسجيل هاي الصيغة، هاي الطريقة راح نفحص 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، نشوف انه الصوت مسموع او ما مسموع. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. طبعا الصوت جدا مسموع، ولهذا انه معناته الحاكية صحيحة وجاي تشتغل بشكل صحيح. نجي على السماعة طبعا سماعتين كل جهاز هاتف. السماعة مال الإذن اللي هي هاي، والسماعة السبيكر اللي إذا نريد نسمع صوت عالي هاي. طبعا هاي ممكن انه تنظيفها بهاي الفرشات ناعمة جدا. هاي طبعا وين موجودة؟ دائما موجودة في مكان الحلاقة الكهربائية تنظيفها. طبعا هاي ممكن انه نستخدم التنظيف إلها، يعني ايضا اكو اتربة تصير وتكلسات، وهي هاي طبعا فيها شعيرات ناعمة، ممكن انه تخترق هاي الثقوب. بكل تأني تنظيفها حتى يرجع. هذا طبعا درسنا هو اليوم. شكرا جزيلا لاستماعكم، وبارك الله بكم. واي سؤال عندكم موجود على الهاتف انا مستعد اجاوب. شكرا جزيلا.